تخيلوا معايا انكم اشتريتوا فيلة احلامكم. مش اي فيلا في كومباوند راقي امن، ناس من نوع معين، كل حاجة فيها بتقولك انك وصلت. ويوم ما روحت عشان تستلمها اول حاجة شفتها واحدة مقتولة. ده اللي حصل مع ماهر في رواية الخريف في ظلمة. ده بودكاست صحبة وانا الاقي. النهاردة مش هنتكلم عن الجريمة اللي حصلت في الرواية نفسها، هنتكلم عن السؤال اللي جه في دماغي وانا بقرأ الرواية. سؤال اللي هو لما الانسان يوصل لمرحلة معينة عنده فيها كل حاجة بمعنى كل حاجة، قادر يشتري كل اللي هو عايزه، ممكن يتحول ليه. خليني الأول أشرح لكم الرواية أو أقول لكم الرواية بتتكلم عن إيه من غير ما أحرق تفاصيل كتير. وإيه هي بالمو تاون؟ بالمو تاون ده كومباوند من الكومباوندات الغالية جدا، اللي يعني كل الناس بتحلم تعيش فيها. حاجات زي بتاعة الإعلانات، شوارع نظيفة، حراسة، كل حاجة، يعني حراسة على كل بوابة، ناس أغنياء جدا، فيلل جنب بعضها. ولكن يمكن هما الفيلل جنب بعضها، ولكن لما نيجي نبص على الناس اللي عايشة فيها، هو كل واحد عايش لوحده، كل واحد كأنه عايش مع نفسه. أول حاجة الرواية دي الكاتب ميخائيل عماد، ولكن يعني أول لما تفتحها كده أو تشوفها تحس إن أنت بتقرب ممكن رواية جريمة لأول وهلة، ولكن مش ده مش ده كور الرواية يعني. ماهر ده شخص المفروض ان هو رجل اعمال، يعني هو حد يعني بقى غني وعنده شركة مقاولات ومش عارفة ايه، قرر ان هو يشتري فيلا في الكومباوند الفظيع ده بعد حبة، يعني بعد سنين كتير جدا. لكن اول ما فتح باب الفيلا بتاعته اول حاجة لقى في وشه هي جثة واحدة كانت شغالة يعني في بيت حد من اللي عايشين في الكومباوند ده. لكن وانا بقرأ سألت نفسي سؤال. الناس دي يعني اللي هم عايشين في الكومباوند وصلوا لكل حاجة، عندهم فلوس، عندهم أمان، عايشين في يعني في وضع كويس. بس لما الاختبار الحقيقي فعلا جه، تفتكروا طلعوا ايه؟ مش عايزة احرق طبعا الاحداث، يعني اللي هيبقى قرا الرواية يبقى عارف اللي حصل في الاخر. لكن يمكن السؤال اللي كان بيدور في دماغي ساعة لما انا كنت بقرا يمكن كلنا بنحلم يبقى في اليوم اللي هو مش هنبقى محتاجين ان احنا نسأل مثلا الحاجة دي سعرها كام، وبنبقى بندفع كده مرة واحدة، ومش بنبقى بنحسب الفلوس والميزانية وكده. اليوم الفلوس فيه مش هتبقى يعني همنا. اليوم ده يوم لما انت يبقى معاك كم هذا الفلوس. بس هل سألنا نفسنا ان احنا فعلا لو وصلنا للمرحلة دي هل هنبقى نفس الشخص ولا لا؟ في كده فلسفة قديمة جدا بترجع لأرسطو والناس اللي قبل كده، بيقولوا ان الانسان مش بس بنكتشفه في الازمات، الانسان بنكتشفه لما تحلي فرصة، لما يبقى مفيش حد يعني احنا لو قعدنا نفكر كده هل فعلا احنا لو وصلنا لكل حاجة
وخلاص مفيش حاجة توقفك، هل فعلا يعني هتتحول لإيه؟ ولا فطرتك هتمنعك من أي حاجة يمكن تكون مش سليمة مش كويسة عايز تعملها؟ أحيانا في حاجات كتير بتمنع الإنسان إن هو يمشي ورا شهواته، منها إن هو مثلا ما يكونش عنده زي ما قلنا الفرصة، أو إن في حاجة بتمنعه، زي طبعا الدين، زي الأخلاق، زي المبادئ، الحاجات دي. لكن في يعني هل فعلا ده الموضوع؟ يعني مش عايزة أتطرق للموضوع إن هو يبقى ناس أغنياء وناس فقراء، عشان ده ملوش علاقة، واللي قرا الرواية برضه هيبقى فاهم أنا بتكلم في إيه. ولكن إيه اللي بيمثل، يعني إيه اللي يميز الإنسان الحقيقي؟ إنه لما اتاح له الوسيلة إيه اللي ممكن يختاره؟ ده السؤال اللي أنا كنت بفكر فيه لما كنت بقرأ الرواية، وده السؤال اللي يمكن عايزين نفكر فيه مع بعض. خلينا نتكلم شوية في أحدث الرواية نفسها. يمكن من بره يبان إن الكومباوند، يعني الناس اللي هتقرا الرواية أو اللي قرتها، لما بدينا نقرا شفنا إن الكومباوند فخم جدا، تحفة. بس لما حصلت الجريمة أو الجرايم اللي حصلت متتابعة ورا بعضها، بدأ الناس اللي جوه العالم ده يبانوا كده، يبان شخصياتهم. مش عايزة أحرق لكم طبعا الرواية، بشوفوها سوري بشوفوها بقروها، بس عايزة إن أنا أوصل لكم الفكرة بتاعتها. في آخر الرواية كده، مش في آخر الرواية، في آخر الرواية هنعرف طبعا مين الشخص اللي كان بيقتل وعمل الجرائم دي كلها وليه عملها. بس كان في حاجة إن هو الشخص ده يعني كان ماسك عليهم حاجات وكده، فما كانش عايز كان عايز يفضحهم يعني. فلما هو بعت لهم كده زي مسج وقال لهم اللي مش عايز يتفضح يعمل كذا كده. فشوفنا ازاي تصرفات الناس اللي وصلت دي بقى، اللي كان معاها فلوس كتير جدا دي، شوفنا ازاي اول لما حد هددهم بحاجة تحولوا لحاجة تانية خالص. يعني بجد كان مشهد في الآخر، مشهد فظيع. شوفنا ازاي الخوف قدر ان هو يحركهم ويخليهم يعملوا حاجات ممكن تكون مش متوقعة. ناس مستعدة يعني كانت تعمل أي حاجة عشان فعلا تحافظ على الصورة اللي هم بنوها عن نفسهم، ولكن ما كانتش دي الحقيقة. يعني الصورة اللي هم بنوها دي ما كانتش هي الحقيقة، بالعكس كانوا طلعوا أهش من أي حاجة في الدنيا. ولكن ده مش غريب، يعني لو فكرنا الشخص اللي بنى نفسه من أول وجديد بيكون عارف إن هو أسوأ حاجة ممكن تحصل له حصلت له وعدى منها. بس الشخص اللي وصل من غير ما يتجرب بيخاف من الخسارة الأولى، مش بيعرف يتعامل معاها. المشكلة إن مش في الرواية بس، التاريخ مليان يمكن أمثلة على ناس وصلوا للسلطة الثروة المطلقة وعملوا حاجات يمكن محدش يتخيلها، مش عشان اتجننوا، ولكن علشان المنظومة اللي حواليهم ما منعتهمش، وقفت تسقف لهم عشان ده شخص ذو سلطة. يعني محدش قال لهم لأ. هو في علم النفس يمكن في حاجة بتسمى هيربس سيندروم، هي متلازمة الغرور المطلق.
الميتاليزمة دي بتحصل تحديدا مع الناس اللي بيوصلوا لمراكز قوة كبيرة لفترة طويلة، وبيبدأوا يحسوا إن هما فوق العواقب وفوق التساؤلات وفوق المسؤولية يعني. ممكن يكون مش ضعف في شخصيتهم الأساسية بالضرورة، ولكن أحيانا لما الإنسان بيوصل ده اللي بيحصل يعني ممكن يتغير. ولكن السؤال مش ايه اللي بيعمله، السؤال ايه اللي الوصول ممكن يعمله فينا. قبل ما نكمل، لو الكلام ده وصل لكم وعندكم حد في بالكم وعايزين تسمعوا الحلقة معي، شيروها دلوقتي، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان تعرفوا لما الحلقة تيجي. خلينا بقى نرجع للرواية. في الرواية وفي الحياة الحقيقية يعني في ظاهرة كده بتتكرر. الناس اللي هم وصلوا لمرحلة عندهم فيها كل حاجة، كتير منهم بيحس بفراغ، بس مش فراغ مادي، فراغ تاني، إحساس إن الوصول نفسه كان المتعة مش المكان اللي وصلوا. في حاجة في علم النفس كده بيسموها hedonic adaptation. يعني إيه؟ يعني أي حاجة مهما كانت مبهجة بعد فترة بتبقى عادية، وبتتأجل مرحلة الرضا، وبتحتاج جرعة أكبر من نفس الإحساس. ما بيبقاش عندهم إحساس بإن اللي عملوه ده إنجاز مثلا. وده بيفسر ليه ناس ممكن يكون عندها كل حاجة بس مش بتبقى مبسوطة. وبيفسر ليه ناس في نفس الموقف بتعمل حاجات غريبة، مش عشان ناس وحشة أو كده، لكن عشان بيدوروا على إحساس بالحياة. الغني مثلا مش بيسرق. الناس اللي هي بتبقى عندها مرض السرقة وهي ناس مثلا غنية، مش عشان محتاج، ولكن الشخص ده عنده كل حاجة بيلجأ لحاجة مش مقبولة، مش عشان مقبول، لكن عشان بيدور على حاجات بتخليه يحس ان هو لسه موجود. اللي بيعمله الرواية، اللي عملته الرواية، ان هي ما حكتش لينا الناس يمكن الشريرة ممكن، ولكن على ناس اتحطت في ظروف وطلعت منها حاجات غريبة. يمكن هم ناس كانوا وصلوا جدا للغنى والاستقرار والحاجات، ولكن لسه ما عندهمش الرضا ده وإن, وإن هم الإحساس بالحياة يعني. ده اللي بيخلي الرواية يمكن مش صعبة، ولكن ما نحكمش إن هي جريمة، رواية بوليسية بقى وجريمة وكده، لأ، هي أعمق من كده شوية. ولكن يعني أنا قعدت أفكر، حسيت اللي هو يعني لما الإنسان يوصل لكل حاجة هو عايزها، الفلوس والسلطة وكده، هل ممكن يتغير ولا الفطرة؟ يعني لو حد فطرته سليمة ممكن ده يمنعه. ودي على فكرة ملهاش علاقة بالغنى والفقر، بس يعني مش عارفة الصراحة، ما لقيتش إجابة لهذا السؤال. فياريت لو حد عنده إجابة ياريت تقولوا لي. ولكن يعني يمكن السؤال ممكن ما يكونش صعب، ولكن عشان نجاوب عليه محتاجين ان احنا نكون مرينا او عدينا بهذه التجربة، وانا ما عدتش الصراحة. فممكن تقولوا لي انتوا لما تفكروا كده، هل انتوا فعلا لما توصلوا لكل، تخيلوا كده انكم وصلتوا لكل اللي انتوا عايزينه ومعاكم فلوس كتير جدا، هل هتتغيروا ولا في حاجة ممكن تمنعكم أو تردعكم عن مثلا الجري وراء شهواتكم كده؟
أه الحقيقة ما عنديش جواب. أه ولكن وأنا بقفل معاكم الحلقة النهاردة، السؤال اللي فضل معايا مش سؤال الرواية عن الجريمة ولا كده، ولكن اللي فضل معايا هي هل فعلا فطرتك ممكن تكون أقوى ولا اللي حواليك، المحيط اللي حواليك ممكن يغيرك؟ يعني لو انت عندك كل حاجة هتبقى مين؟ اللي بيفرق مش الإجابة، اللي بيفرق انك بدأت تسأل. يعني فكروا فيها كده. ده بودكاست صحبة، ولو الحلقة دي خلتكم تفكروا وبتشيروها مع حد، ومتنسوش طبعا تعملوا سبسكرايب عشان ما تفوتكوش الحلقة الجاية. وأشوفكم الحلقة الجاية، ولكن عايزة من الناس اللي هي قرأت الرواية تناقشني في الفكرة اللي احنا طرحناها. ولو عندكم أي رواية تانية عايزين ان احنا نبقى نتكلم عنها اكتبولي. أشوفكم الحلقة الجاية.